Adventure. الحمد لله طلعتهم. لولو، توتو. ها بابا جاء. هذه سكوتراتكم. مرة حلوة. وش رايكم بالسكوترات؟ بابا والله السكوترات مرة حلوة. خلاص استمتعوا، ها؟ العبوا قريب لا تروحون بعيد، زين؟ زين. توتو وش رايك نسوي سباق؟ والله فكرة يا لولو، خلينا نسويها. عاد انت تبي على يدك لا تزرعين مرة. 3 2 1 go. يلا فزت عليك، انت الخسرانة. عشان يدي مكسورة. إن شاء الله تتعافى يدك، إذا تعافت يدك نسوي سباق مرة ثانية ونشوف مين اللي يفوز. أيوة كذا التحدي صح. توتو اسمعي، أنا بروح مكان بعيد وأنت لا تحلمين علي بابا، طيب؟ لا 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 تروحين. ايش فيك أنت خايفة يا بنت الحلال؟ ترى المكان قريب. ماني برايحة. أحسن لا تروحين، أنا بروح لحالي. هذه خبرة بروح أراقبها. مع السلامة. يا سلام، اتمشى بالشارع وما حد يدري عني. الله، مرة الجو حلو. Adventure. وخر توتو، بابا تعال تعالي. ها لولو وين راحت؟ روح عند بابا. بابا الحق على لولو، طلعت في الشارع. ها ايش تقولين انت؟ بابا طلعت من الباب الكبير. بابا ساعدوني. اسكتي. يما انا كيف اتخلص منه؟ ها صوت بابا. بابا انا هنا، تعال. اسكت اسكت، بص لا تتكلمين، بص. سمعتي الصوت؟ ايه. اسكتي لا تتكلمين، يا ويلك. خلص خلص، والله ما راح اتكلم. يا ويلك تتكلمين، بس بص لا تتكلمين. وخر وخر وخر. عبد الله لا لا، هجيت من الحرامي. بعدين انت بنطلعك انت برا. بابا وهو اللي ما درى، كنت قاعد العب بالشارع ولا واحد قاعد يخطفني. عشان كذا يا حبيبتي اقول لكم لا تطلعون بالشارع، مرة الشارع خطير. زين؟ زين. الله اليوم عندي اختبار صعب، كل ما اذاكر يجيني نوم. انتم مثلي؟ لا لا ما احنا مثلك. قومي قومي، انت ادرسي ولا نامي؟ ها؟ والله فرصة اني انام. يوني شايفنا لابسوني احسن من جوا. يلا انا العب الاول. خلص انا بخسر. يلا نلعب يويو. ايه ايه. لا حول ولا ذولا. يا حول الحين انا وين انام؟ يدي بابا شو شوي. ما عليك اصبر شوي، اصبر. يدي. يا حول هذول بعد مزعجين هنا. الحمد لله ان هنا ما في احد. يا سلام، هنا بضبط جوي، بشغل المكيف وانام. ايوه كذا براد. يلا نطلع اختك تلعب الحين. يلا يا لولو نلعب. واخري توتو هذه حقت اختك الصغيرة. ايوه يلا. اوبا يلا نلعب. يلا 1 2 3. يا حول، هذول يجون يلعبون هنا بوقت اختباراتي. ها؟ هذه نايمة هنا. ها وين رايحة أنت؟ وش تبون؟ بروح انام، ادور لي اي مكان انام فيه. بابا اتركها حالي نفسية. ايه خليها. ها؟ انام هنا؟ والله احسن اني انام هنا بدل الازعاج. وين راحت هذه؟ ها؟ بنت! قومي تفضحين انتي، نايمة في الشارع، قومي. بابا انتم عليتوا وتخلوني انام ازعاج. قومي يا بنت، ما عليك الحين اطردهم عن غرفتك وتنامين. قومي بسرعة. هذول هم بابا. الحين اطردهم. طيب بابا. ها يا حبيبتي، الحين نامي وذاكري وركزي باختباراتك، okay؟ Okay. تصبحين على خير حبيبتي. يا حول. ها لولا نايمة، لولا قومي المدرسة. يا حول ليش هذه ما تقوم؟ لولو يلا قومي المدرسة. يلا لولو تأخرنا. السلام عليكم. عليكم السلام. وين البنات؟ ما أدري. السلام عليكم. يلا بسرعة، كل واحدة مكانها. كل واحد يلا يطلع دفتر وقلم، يلا بسرعة. اليوم راح ندرس كم قارة في العالم. هاتي قلم يا سراقة. لا مو قلمك. راح نتكلم. ايه بنت. هاتي قلم. ايه بنت بعدي عنها بعدي. فيكم على بعض انتم. هي اخذت قلمي. لا ما اخذت قلم، هذا قلم حقي. طيب وهذا وشو؟ هاتي قلم، هذا قلم حقي يا مشاغبة. خليك واقفة، قومي واقفة بسرعة. خليك واقفة لا تتحركين لين يجي الدرس. فاليوم عندنا 7 قارات في العالم كله. أنا أوريك تعبني. أكبر قارة عندنا آسيا. من يحذف ورقة؟ هذا هي يا كذابة. لا أنت ماني كذابة، أنت كذاب. لا أنت يا الكذابة. أنا أعرف اللي حذفني من عيونه. تضحكين؟ تعالي قومي يلا برا يا مشاغبة. برا بس، يلا برا. قسم بالله اللي شاغب يا ويله. يما استني يخوف. المملكة موجودة في قارة آسيا. استنى، لا يحذف علي. أنت حذفت علي صدق؟ لا يا أستاذ هو كذاب. أنا الحين أشوف الكذاب من عيونه. اطلع برا بسرعة اطلع برا. لا تجي لو ولي أمرك معك، يلا. بابا أنا طفشانة. طيب وش نسوي؟ ايش رايك نروح؟ وين تبين نروح؟ المول؟ لا. البقالة يعني؟ لا يا بابا نبي نروح الحديقة. طيب خلاص. اروح نادي اخواني. ها بابا جبتهم. وش فيه؟ مشينا الحديقة. يلا الحديقة. انتبهوا شوي شوي ها. طيب بابا لا تخاف. فرصتي ان انا ابيع عليهم الخلطة السرية. لازم اسوي خلطتي السرية قبل لا يجون. اوه وسخني. خلصنا منها، باقي الثانية. خلصت. خلطات سرية من يبي. شكلها حلوة. السلام عليكم، كم الوحدة؟ ب10 ريال. اوه ب10. توتو خلنا نعلم بابا. ايوه والله انك صادق، خل نروح. بابا بابا وش عندكم؟ خرجوا من البنت. طيب يلا. بابا بابا شوف شوف. وش هذا؟ هذه خلطتي السرية. الحبة هذه ب10 وراح تعجبكم ذي الخلطة. ها تبون منها؟ ايوه والله. خلاص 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 لا تزعجوني. خلاص هذه 4 حبات. خلاص يلا كل واحد ياخذ حبة. يلا مع السلامة. يلا مشان نروح نجربها. تعالوا تعالوا نجربها. يلا. بابا شكلها بيضة. والله ما ادري يا بنت، شكلها خدعتنا. بيضة بعد. نبغى نجرب يا بابا. يلا شوفوا شوفوا. بيضة خدعتنا البنت. 2 1 جو. توتو تعالي من هنا أحسن، يطلع من هنا. Wow شفتي؟ أعرف أنا الأماكن الحلوة مرة حلو، بس أبي حلاوة جلي. هذا أعرف وين مكانه، تعالي معي. هذا هو توتو. Wow أنا أعرف كل البقالة. يلا يلا توتو روح. توتو احنا لازم ناخذ أحسن من العيال. أيوة معاك، راح ناخذ أحسن منهم. يو يو لازم نشتري حلاوة أحسن من منال. طيب ما عليك. Wow تعال نشوف نغاير. يلا طيب. ها في حدا ورا. أوه ما شفناه. خلاص خلصنا، يلا نمشي البيت. فين أحلى من العيال؟ اي والله حنا أحسن. توتو طاولة. احنا من وين طاولة؟ يا حول هذيك طاولة. يا ولد تنصح يبها وش فيه؟ طيب خلاص البنات حلوة. ملك احنا راح نصير أحلى منكم، بالأحلام تصيرون أحلى منا. شوف حاجتنا أحلى. ها حب الطاولة، الطاولة هنا فيها مكان. ايه هم معبين طاولتهم، وش تفكرون فيه؟ حنا ما نفكر بشيء، يحسبوننا حرامية. يو ينصروق راح يسرق. ها بروح اجرب. لا لا هذا الشبي. ها هلا يبي مشاكل، تعال تعال. ابغى لا لا حقنا حقنا حق. بنت بنت ولد فكوا فكوا فكوا. وش السالفة؟ بابا هو جاي يبي ياخذ من حلاونا. عندهم حلوات كثيرة ما يبغون يعطوني. شوفي لازم تعطينا حلاو وهو يعطيك حلاو بعد، زين؟ خلاص نتشارك الحلاو.